بنخاف بالفطرة من المجهول، وكأننا لازم نخاف. السكة أكبر من الوصول، والحمل أكبر من الكتاف. تايهين ومفيش في السكة دليل، ماشيين وطريقنا يهد الحيل. بنخاف من النور ونخاف من الليل، والليل بيخاف نهرب منه أو نتبخر زي الدخان. الصورة بقت أبيض وأسود أو متلونة، لكن عيننا ما بقتش بتفهم في الألوان. نصين الكوباية الفاضيين ما سابوش فرصة إننا نتعشم وندور على النص المليان. بنحاول قد ما بنحاول، ونراهن قد ما بنراهن، ورهاننا بيطلع خسران. الحلم بيكبر على الواقع، والواقع حطم طموحاتنا وصلبنا على عمود تتعدل. السماء بتضيق والأرض ضيق، عايشين في الدنيا بدون مبدأ غير مبدأ بكرة هنتبدل. بكرة ما بيجيش أو جاي بكرة، كان بكرة خزلنا مغيرناش، وترك أرواحنا بتتخدل، وتركنا الخوفنا وسكننا. بنخاف نسكن في قلوب غيرنا، ونخاف لو غيرنا هيسكننا. بنخاف من غير أسباب واضحة، بنخاف علشان أسبابنا كتير. بنخاف من غير أي مبرر، بنخاف ومعانا 200 تبرير. بنخاف من النور ومن العتمة، بنخاف من الثابت والتغيير. بنخاف وخلاص، والخوف بيطول. بنخاف من الماضي اللي يلحقنا، ونخاف من الحاضر يسرقنا، ونخاف بالفطرة من المجهول.